اهلا بكل مشاهدينا من جديد ومكملين معكم بوصل صوتك. يعني انا يمكن هلا المشاهدين بيستغربوا الوضع، لكن انا اشرت امبارح بعودتنا بعد العيد انه رح يكون عندنا في وصل صوتك على غير العاده في خلال فتره الانتخابات البلديه ضيوف من المرشحين للمجالس البلديه وايضا لاعضاء في مجلس امانه عمان للحديث حول موضوع الانتخابات البلديه وهذا العمل المهم جدا وتحديدا العمل الخدمي. وبرنامجنا دائما هو خدماتي ويختص بهذه الأمور. راح أرحب بأول ضيف راح يكون معنا بوصل صوتك للحديث حول الانتخابات البلدية، وهو أحد مرشحين لواء بني كنانة عن بلدية الشعلة، السيد حسين رقيبات. مساء الخير. مساء النور، أهلا وسهلا بك وشكرا إلى محطة نور مينا وإلى مجلس إدارتها والقائمين عليها. يعني شرفتنا أولا سيد حسين، كل عام وأنت بخير. كمان بزيدنا شرف، أهلين بك وأنت بألف خير. يعني نتعرف على حسين رقيبات أولا بسطرين قبل ما نبلش ندردش إحنا وياك. حسين رقيبات مواطن أردني من قرية في أقصى الشمال سحم الكفارات، عاش في فترة الاغتراب تقريبا فترة طويلة من الزمن، عاد إلى الأردن، عاشق العمل العام حقيقة. نعم. أنا من المؤسسين لجمعية سحم الخيرية وعضو في نادي سحم من تقريبا من سنة 1982، رئيس جمعية مزارعي الزيتون وزيت الزيتون في لواء بني كنانة، عضو في المركز العربي للتراث والثقافة والفنون، وكمان رئيس مدير شركة معاصر الشعلة الحديثة في بلدية الشعلة. وهذا المشروع حقيقة هو مشروع تشاركي ما بين سعادة النائب الدكتور أحمد رقيبات نعم. وبلدية الشعلة. نعم جميل. طيب يعني سيد حسين بدي أبلش معك حواري بموضوع العمل العام. الآن يمكن اللي بترشحوا للانتخابات البلدية تحديدا قد تكون وجوه لا نعرفها، ليس لها أي مشاركة ولو بالقليل في موضوع العمل العام. نحكي عن العمل العام وزي ما بيقولوا صيتك سابقك. أنا سمعت كتير يعني ما شاء الله، ومن خلال يمكن عملنا بيوصل صوتك على مدار سنتين، لا أذكر كان شهر يمر إلا ويكون في حدث تحديدا في بني كنانة وبنكون دائما على تواصل معكم. بدي أبلش معك يعني موضوع مدرسة سحم الكفارات اللي كان لها صدى كبير بيوصل صوتك، سقوط سقف هذه المدرسة على طلابها. يعني دور العمل العام بخلينا نحترم المرشح اللي بيكون فعلا له دور في العمل العام بدون ما يكون عم بيستنى منصب ولا عم بيستنى أصلا إنه يعني يرشح حاله أو بيكون بباله هذا الشيء. نبلش بموضوع مدرسة سحم الكفارات. حقيقة أنا بدي أحكي عن العمل العام مباشرة. نعم. العمل العام هو شاق. نعم. بس له نكهة خاصة. نعم. لا يمكن أي شخص ممكن يكون عنده القدرة إنه يكون شريك في العمل العام ومتفاعل مع كل حدث أو أي حدث بصير في منطقته. نعم. أنا بالنسبة لموضوع مدرسة حسين الطوالبي حقيقة، نعم. خلنا نبدأ بالمدرسة اللي طالبنا فيها من سنة 2007. نعم. نعم. وأنا براجع المسؤولين في وزارة التربية والتعليم، وكان في صديق إلي اسمه أحمد محمود شروان طوالبي كان يتابع معي بخصوص حق مكتسب كان لأبناء سحم الكفارات بالذات. ظلمت هاي البلد من جراء حقيقة تداخلات بعض النواب وتساهل بعض الوزراء. نعم. حتى سرق حق سحم بأكثر من 4 مرات وأعطي إلى مناطق ثانية في اللواء وخارج اللواء. نعم. في 2013 حلت كارثة حقيقة، والحمد لله أنه كانت تعدت بسلام. تعدت بسلام وأصيبت الطفلة رنيم قاسم الكناكري. في هذه اللحظة ما ظل في مجال انه اي واحد مننا يتحمل. نعم. اي انسان صحيح طفح الكيل كانسان عنده غيره على بلده وابناء نعم. بلده. نعم. كان في مداخله عبر قناتكم مع معالي وزير نعم. التربيه والتعليم. نعم. وكان بجوز جوابي مش قاسي لانه هو الوضع الطبيعي اني احكي لمعالي نعم. وزير نعم. التربيه والتعليم بخصوص مدرسه حسين الطوالبي. لو
سحم أعطيت حقها الطبيعي في بناء مدرسة حسين الطوالبة لما حلت المشكلة اللي سقط سقف مدرسة بنات سحم الأساسية على على الأطفال في طفلات في مدرسة سحم، وتم إصابة الطفلة رنيم قاسم الكناكري. بتذكر هذا كان بيوصل صوتك، يمكن جمعناك مع في وصل صوتك، وبلقاء نور مينا على أرض الواقع في المدرسة، وكان في تقرير مصور من محطة نور مينا. نعم. بعد هذه اللحظة حقيقة، ومن خلال مداخلتي لوزير التربية، أعلنت لوزير التربية أنه إحنا في سحم اليوم رح ندعو لاجتماع وراح نقوم في تعليق الدراسة. وحقيقة علقنا الدراسة، وتمت بعد ذلك مقابلة عطوفة الأمين العام ومدير المشاريع والأبنية ومحافظ إربد ومدير تربية إربد ومتصرف لواء بني كنانة، ووعدونا انهم يعطونا حقنا المسلوب من قبل 7 سنوات. نعم. ونزل عطاء مدرسة حسين الطوالبة، والحمد لله تم قطع أشجار الزيتون اللي في قطعة المدرسة. جميل. وتمت مباشرة العمل. بحب أنوه لنقطة ثانية، أنه من خلال مدرسة سحم الأساسية أنا في مراجعتي لوزارة التربية والتعليم ب4/6 أوعدونا أنه مدرسة سحم الأساسية للبنات اللي نزل سقفها راح يتم العمل على ترميم هاي المدرسة. نعم. وبإشراف الجمعية العلمية الملكية، وبلجنة متابعة ممثلة من المهندس حسين أحمد سالم الطوالبة وأنا حسين قاسم رقيبات، حتى تكون عملية الترميم بطريقة سليمة جدا حتى نخدم أبنائنا وبناتنا، لأنه تمت مشاريع صيانة في مدارس سحم، وحقيقة هذه المشاريع أخذت مبالغ طائلة لكن ما أدت الغرض. نعم. وكان إحدى المشاكل أنه سقوط مدرسة سحم الأساسية. نعم. وكان المشروع غير مسلم. غير مسلم. نعم. يعني يمكن بدي أقفز من هاي النقطة على الجمعية العلمية الملكية. أيضا بتذكر كمان في أوراق مرة بفاكسات بعثتوا لنا إياهم وتواصلنا مع المعنيين. أنا بدي أترك لك المجال لأنه هذا الموضوع يعني يطول الشرح فيه، وأترك لك المجال فيه. بالنسبة لقضية الجمعية الملكية لحماية الطبيعة، حقيقة الجمعية العلمية الملكية لحماية الطبيعة كانت تبحث إنه تكون منطقة ملكة ومكيس والمنصورة محمية، وتم الاتفاق ما بين هاي الجهات وهي الآن محمية. أنا كنت من الأصل أرفض أنه تكون منطقة الشعلة محمية، لأنه هذه المنطقة سياحية وحدودية. وجزء كبير من أبناء البلد لا يملكوا شبر أرض. كانت المتنفس الوحيد لأبناء الشعلة أنه يتحركوا إلى مناطق العشة والشعلة حتى يرتاحوا هم وأبنائهم في هذه المناطق السياحية والحدودية والمطلة على الجولان المحتل وعلى فلسطين الحبيبة وعلى سوريا. وإن شاء الله الوضع في سوريا إن شاء الله بهدى في أقرب وقت ممكن. نعم. بادرنا ودعينا لاجتماع، وكان في تعاون كثير جيد من أبناء بلدية سحم، بلدة سحم وبلدة سمر، ووقعنا بحدود 711 شخص لإلغاء موضوع الاتفاقية الموقعة ما بين بلدية الشعلة والجمعية الملكية لحماية الطبيعة. وقدمنا هذا الاعتراض لبلدية الشعلة، وبلدية الشعلة حكوا مع الجمعية لإلغاء الاتفاقية. كانت المطالبة من رئيس الجمعية ومدير الجمعية أنه نلتقي معهم. فوافقنا على اللقاء، وتم تعديل الاتفاقية لما يخدم مصلحة أبناء الشعلة وبلدية الشعلة. ومع العلم يعني بحب أنوه الآن أنه الجمعية العلمية الجمعية الملكية لحماية الطبيعة هي قصرت وما نفذت كل الوعود. وإذا أنا حالفني الحظ وكنت في يوم من الأيام رئيس البلدية راح أقطع التواصل ما بيني وبين الجمعية الملكية لحماية الطبيعة. بشو قصروا؟ قصروا لأنهم وعدونا بمتنزه وطني في منطقة الشعلة، متنزه وطني بيئي. وحقيقة ما نفذوا واعتذروا عن هذا المشروع فيما بعد. وعدونا إنهم يعملوا مناطق نظيفة ومناقل ثابتة وحاويات ثابتة لتنظيف منطقة الشعلة، مع العلم أنه الآن منطقة الشعلة أصبحت مكرهة صحية. يعني الحركة السياحية بدل ما تدر مكسب مادي للمواطنين ولبلدية الشعلة، هي صارت عبء على المواطنين وعلى بلدية الشعلة.
نعم. يعني طيب، بتذكر أنا زرت سيد حسين يمكن ساحل الكفارات وتحديدا منطقة الشعلي يمكن مرة في حياتي. بتذكر أغلب طرقها طرق زراعية. أتمنى تزوريها مرة ثانية إن شاء الله بنتشرف فيكم. يمكن أنا زرتها مرة. الطرق الزراعية فيها يعني تكاد تكون الطرق متآكلة، وأعلم أنه في مجال العمل العام وتحديدا الطرق الزراعية لك جهود كبيرة كتير. حقيقة بالنسبة للطرق الزراعية، لأن الطرق التنظيمية تخص بلدية الشعلي ممثلة نعم. برئيسها ورؤساء اللجان الموجودين الآن. أما بالنسبة للطرق الزراعية كان في إنها مطالبات نعم. لتحسين وضع الطرق وفتح طرق وتعبيد هذه الطرق، ولكن وعود دون تنفيذ. نعم. والمشكلة الأساسية عندنا حقيقة في رافد اقتصادي لأبناء بلدية الشعلة، الطرق اللي واصلة إلى الوديان، وهذه الطرق ما تمش العمل فيها بطريقة جيدة، وفي بعض المناطق ما بتصل إلها السيارة بتاتا، يعني غير مفتوحة، مع العلم إنها مرسومة من أكثر 30 و40 سنة و50 سنة. الله أكبر. ومش مفتوحة، وبتحركوا المزارعين على وديانهم على الدواب لليوم لغاية الآن. هذه نقطة. النقطة الثانية إنه الينابيع في منطقة الشعلة كثير جدا وغير مستغلة بطريقة سليمة، لأنه أنا بطالب وزارة الزراعة وطالبت أكثر من مرة بعمل قني إسمنتية لعدم هدر كميات كبيرة من المياه واستغلالها لمزارع الرمان والليمون والجوافة. حقيقة مشكلتها ثانية. نعم. بالنسبة للجوافة احنا في طريقين واصلات لمزارع الجوافة في سحم. نعم. طريق اسمه طريق العورة، سد خالد بن الوليد اللي ما تنفذ طبعا جراء الاحتلال اللي مر علينا. نعم. وفي عندنا طريق بيكر. طريق العورة المطالبات فيها تقريبا من أكثر من 8 سنوات المزارعين، وإحنا كل الجهات اللي بعنيها خدمة أبناء هالبلد إن كان مزارع أو غير مزارع كان يعمل على أساس تحسين وضع الطريق وتعبيدها وتوسعتها في بعض المناطق. نعم. لأنها ضيقة. نعم. وكانت يعني ممكن تؤدي إلى كوارث في بعض أجزاء من هذا الطريق. نعم. طريق بيكر كان في لي مقابلة مع عطوفة أمين عام وزارة الزراعة في 8/7 بخصوص تحديد المؤشر الجغرافي لزيت الزيتون، وقمت أنا بمطالبة أمين عام عطوفة أمين عام وزارة الزراعة الدكتور راضي الطراونة بتحسين وضع طريق بيكر بالذات الواصل إلى مزارع الجوافة اللي هي رافد اقتصادي مهم. هذه المزارع حقيقة للمزارعين من أبناء بلدية الشعلة. نعم. وأنا بدي أنوه لنقطة مهمة جدا. نعم. هذه المزارع بجوز من تاريخ إنتاجها حتى الآن اللي تخرجوا من هذه المزارع من جامعاتنا الأردنية تجاوزوا 400 طالب وطالبة. يعني الكارثة إنه إحنا ما نهتم بهذا طبعاً القطاع. طبعا. أقل ما فيه فتح الطرق. صح. 2 تسهيل عملية مرور المزارعين إلى مزارعهم. نعم. نعم. 3 العناية بأشجار الجوافة، لأنه شجرة الجوافة هي من الشجر الحساس جدا. نعم. والآن احنا في مطالباتنا تقريبا قبل 2 أسبوع مع وزارة الزراعة انه ظهر مرض جديد. هو قديم جديد بس بالكثافة اللي انوجد فيها الآن. نعم. في مزارع الجوافة راح يقضي تقريبا على من 20 ل 30% من ثمار هاي المزارع إذا ما بتم معالجة هذا المرض. والمرض نعم. هو البق الدقيقي. ما يسمى بالبق الدقيقي بصيب ثمار الجوافة وسيقانها والرمان والليمون والزيتون. بس احنا الرمان والزيتون بتحمل أكثر من شجرة الجوافة. طبعاً. أكثر طبعاً. من ثمار الجوافة. طبعا.